الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون المخلوق كلهم ضعفاء لا طريق إلا الله والناس كلهم فقراء لا طريق إلا الله لا واجد ولا ماجد إلا الله لا حافظ ولا راشد إلا الله هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا الله غافر الذنب الغافر بشديد العقاب لا إله إلا الله موسى على القدر حين نادى قال لا إله إلا الله يونس في صفي الحوت حين نادى قال لا إله إلا الله إبراهيم في الكفار العلي حين نادى قال لا إله إلا الله قد رفع عباس وذكر اسم ربه وتؤثرون الدنيا والآخرة أبقى إن هذا لفي الصحف الأولى في إبراهيم وموسى الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم يعلمون لا إله إلا الله وطاعتها طاعة وحاصلها وآخرها ضعيف وسفر صغير وزادها قليل وقعر والصراط والميزان والقيامة والحاكم والمنادي ويقول وعدي ويقول النار عهدي ويقول الكعبة زباني ويقول آدم سفيه الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول الروح نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول إسماعيل سبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول سليمان يوم القيامة يا رب نفسي يا رب
ويقول يوسف صديق الله يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول موسى كريم الله يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول عيسى روح الله يا رب نفسي يا رب نفسي ويقول رسول الله ونبينا وهادينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا ربي أمتي يا ربي أمتي ويقول الجليل جبار جلاله عما نواله يوم القيامة حبيبي حبيبي